دونك دابا غنمشيو نشوفو الجزء ديال الكهرباء. دونك تمرين الثالث. استجابة ثنائي قطب RL و RLC. دونك السؤال الأول: تحديد معامل التحريض L. دونك قالك نص التمرين كامل راه عندكم كالعادة في صندوق الوصف. حنا غنمشيو نشوفو نيشان السؤال الأول. 1 طلبوا مني الدور ديال الوشيعة. عند غلق أو إغلاق الدارة. دونك الدور ديالها راهو معروف، هو تأخير إقامة التيار الكهربائي. مزيان، دورها هو تأخير إقامة تيار الكهربائي في الدار. نمشيو نشوفو السؤال الموالي. 1 بين أن التوترين UR و UV يرتبطان بالعلاقة التالية. مازال نبين أن UB إيكال موان L على R D دو UR على DT. دونك شنو عندنا هنايا؟ UB راه هو UL اللي كنعرفو في الدرس ديال الوشيعة، وعندي UR راه معروف ديال المقاومة. دونك الشكل اللي عندي بدا باش يبان لينا. دونك عندي مولد GBF، عندي واحد وشيعة مع واحد المقاومة. زين، دونك هنايا رسمت دبدوب اللي غيوريني هاد الشي كامل. دونك هنا التوتر هذا هو UL، لأن التيار جيني من هنايا غيدخل عكس منها، ولكن هنايا UR فهو راه بالعكس. دونك هدا رسمينا UB قلنا هو ديال الوشيعة L، وهاد المقاومة راه عندها عكس. دونك UR راهم راسمينهم لينا في الدار. مزيان، هنا كاين المدخل الثاني. مزيان، دونك هنايا كيف كتشوفوا إلا بغيتي UB التوتر بين مربطي الوشيعة. الوشيعة هنايا راه مثالية، لأن معندهاش مقاومة. دونك L D دو I على DT، وعندي UR راه كيساوي ليا ناقص R في I، يعني عندو عكس شي معكوس. دونك غادي نديرو ليه ناقص، زين، ناقص R في I. مزيان، دونك دابا انايا خاصني نعوض هاد إي هنايا. بالتالي دابا انا عندي إي كتساوي ليا ناقص UR على R، لأن هاد التعبير كتلاحظو كاينة دي دو R، كاينة R، كاينة L، كاين واحد ناقص. دونك انا خصني نوصلها. دونك انا خصني ندير الشقاق. انا عندي هاد التعبير غنمشي ندير ليه الشقاق. دونك هذا إلا فكك شو ماشي ناقص 1 على R UR. دونك المشتقة ديال R ثابتة غنخليها أبار وندير الشقاق ديال UR.
دونك هنا دي دو اي على دي تي راك تساوي ناقص شو واحد على ار غتبقى، وهاد يو ار غتولي هي دي دو ار هو المتغير. مزيان، انا جبت دابا هاد دي دو غنشدو وغنعوضه هنايا باش نخرج هاد التعبير ديال يو بي بحال عندي. اذا دابا يو بي اش كيساوي؟ عندي ناقص هنايا هي ال هي في بلاصتها واحد على ار دي دو ار على دي تي اللي كتعطيني ناقص ال على ار دي ديال يو ار على دي تي. مزيان، انا جبت التعبير وبينتو اللي كان مطلوب مني. مزيان، دونك دابا غنمشيو للسؤال واحد 3. دونك واحد 3 بغاو القيم ديال يو بي و دي دو يو ار على دي تي. دونك الشكل ديالي اللي عطاو ليا مابات واحد جوج تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10. صافي، دونك نقسموه واحد جوج تلاتة أربعة خمسة 10. دونك مزيان. دونك عندي يو ار هو مثلثي، دونك بادي من هنايا دونك مثلثي الشكل ها هو يو ار دو تي، بينما الآخر هو مربع، يعني شوف مربعات بحال هكدايا ها هو. راه عندكم في الشكل انا بينتني غير كيفاش غادي نحسب فقط، اما هو راه عندكم صندوق الوصف. دونك هذا هو يو بي دو تي. مزيان، دونك هذا هو نصف الدور المطلوب مني اصلا، وهاد البارتي هادي نصف الدور هما اصلا كيعطيني القيم خلال نصف الدور المبين في الشكل الثاني. دونك هاد الشكل هذا، دونك كيف كتلاحظوا معايا هذه كلها ديفيزيون. هما ديجا عطاوني العلاقه ديال الحساسيه الراسيه، يعني السونسيبيليتي فيرتيكال عطاو لي هي 2 فولت باغ ديفيزيون، والسونسيبيليتي اوريزونتال يعني الحساسيه الافقيه 0.2 ميلي سكوند باغ ديفيزيون. مزيان، دونك دابا انا باش نخرج ل يو ديال بي، نبداو ب يو بي اللي ساهل، يو بي. مزيان، دونك يو بي هو هذا. فهاد النصف الاول كتلاحظوا ان هنا هو الصفر هو كيلتحت بتدريجه وحده ناقصه، دونك ناقص مربع واحد يعني تدريجه واحده، يعني عندي ديفيزيون وحده نضربو فاش
دونك هنايا مربع واحد يعني جوج فولت باغ ديفيزيون. تمشي مع ديفيزيون ويبقى ليا ناقص 2 فولت. دونك هذا هو يو بي. مزيان، ناقص 2 فولت. بالنسبة للثاني فهاد النصف راه بادي من هاد القيمة وهاد القيمة. دونك أنا باغي دي ديال يو ار على دي تي هي دلتا يو ار على دلتا تي. دلتا يو يعني قيمة ماكسيمال موا المينيمال. دونك هنا يو ار ماكس ناقص يو ار مين على دلتا تي. يو ار ماكس قيمة قصوية. دونك تلاحظوا عندي هنايا هنا راه ما الزيرو كاين هنايا راه مرسمتوش مزيان. دونك غادي تلقاو نتوما في الشكل عندكم 3 المربعات. مزيان، انا هذا راه ديكالتو شويه ماشي هو هذا الزيرو. خاصكم تلقاو 3 المربعات غتكون في الشكل افضل من هنايا. هنا زدت مربع نورمالمون راه حطيه هنايا كاينين 3 المربعات. مزيان، غتلقاو في الشكل افضل. دونك 3 انا طالب 3 هنا راني مرسمتوش مزيان. دونك قلنا 3 فاش في جوج، هادي الاولى ناقص لتحت هنا غتلقى ناقص 3 فاش تهي في جوج. ناقص هادي ديال العملية والناقص هادي ديال المربعات اللي كاينين لتحت. دونك هادشي كامل على نصف الدور كتلاحظوا جوج مربعات. دونك يعني جوج فاش 0.2. يعني دلتا تي هي المسافة من صفر حتى هي من صفر حتى هاد القيمة هادي يعني ناقص صفر. مزيان، دونك هنايا دي دو يو ار على دي تي غتخرج ليا ستة ناقص ستة يعني زائد ستة يعني غتعطيني هنا 12 على 0.4. دونك نشوفو شحال تعطينا هادي. عندنا نسينا خصنا نضربو في 10 باش ناقص 3 لتحت نسيناها. دونك هنايا نسينا ان هادي كلها في 10 ناقص 3 لانها بالميلي سكوند. دونك هنايا هادي بالميلي سكوند. دونك في 10 ناقص 3 يعني هي 3 في 10 أس 4. 3 في 10 أس 4. وهذا الوحدة ديالو هي الفولت باغ سكوند. التعبير هذا مزيان. دونك انا خرجت بجوج اللي مطلوبين مني من خلال الشكل. دونك تعرفوا كيفاش تعملوا مع هاد الاشكال. دونك دابا غنمشيو ندوزو البارتي ديال السؤال او السؤال الرابع. هنايا كيطلب مني انني نخرج او نستنتج القيمة ديال ال كتساوي 0.1. دونك خاصنا نوصل 0.1. نعدي 1/4 قيمة ال 0.1. دونك خصنا نبينو. دونك التعبير اللي خرجنا به دابايا اللي كان عندنا هو ان يو بي كتساوي ناقص قلنا ال على ار دي دو يو ار على دي تي لدينا. دونك الا بغيتي لنا ال ار غتمشي لهاد الطرف ناقص حتى هي ناقص تمشي للطرف اخر. يو بي كانت في بلاصتها شوف غنطلع عندها كانت قسمة غنطلع عندها ار وهنا اللي كنضرب غيولي قسمة.
تي ديال يو ار على دي تي، وندير التطبيق على هادي ديالي. ناقص مع ناقص جوج، يو بي اللي خرجناه هنايا هي ناقص جوج. راه عطاوها ليهم في التمرين 1.5 في 10 أس 3، وهذا خارجي إلا خرج لنا 3 في 10 أس 4. وندير الكالكول ديالي ونشوف شحال غادي يخرج ليا. دونك ناقص مع ناقص كي غتمشي تولي عندي جوج في 1.5 في 10 أس 3 تحت 3 في 10 أس 4. دونك كيف كتشوفو خرجت ليا 0.1 هنري. وأنا تيقنت وتحققت من هاد النتيجة حتى هي. ندوز دابا الفقرة الثانية ديال تفريغ مكتف الوشية. السؤال الأول قالك أثبت المعادلة التفاضل كيحقق الشحنة كيو. زين، دونك هادي الحالة الأولى، جوج واحد ديال كيو. دونك الشكل اللي عندي معروف وعندكم تماك دائرة مثالية. دونك عندي هنايا وشيعة يو سي مع واحد مكتف مع الوشيعة قلنا مع المكتف، وبالتالي هنايا حسب قانون إضافيات التوترات نتوما كتبوه كامل كالعادة. مزيان، مكيبانش مزيان. قلت عندي يو سي زائد يو ال كتساوي 0. مزيان، دونك هنايا كل وحدة نعوضها بالقيمة ديالها. أنا باغيين عندي ديال كيو، دونك يو سي نبدلها بكيو على سي، بينما ال معروفة تي دو اي على تي تي، مع أنا كنعرفو أن اي كتساوي تي دو كيو على تي تي. دونك الديريفي ديالها راهي دي أو كاري ديال كيو على تي تي أو كاري، ونشدو ونعوضو هنايا. تولي عندي كيو على سي زائد ال دي أو كاري ديال كيو على تي تي أو كاري. تخصك المعادلة ديال اش ديال كيو، دونك خاصك تخلص من داك ال، غتنوض تقسم كلشي على ال. أنا كتلاصق حيت معنديش مولد. دونك هنا عندي قلنا دي أو كاري ديال كيو على دي تي أو كاري زائد واحد على ال سي كيو كتساوي 0. وهذه هي المعادلة التفاضلية اللي كنقلبو عليها. مزيان، من بعد غادي نمشيو نشوفو السؤال الثاني ديال تحديد الساعة. جوج واحد جوج قيمة الساعة سي، وقالكم عطاوني الدور ديالي، عطاوني الدور شحال كيساوي. دونك صافي غنمشيو نجبدوها من التعبير ديال الدور. لدينا تي زيرو كتساوي جوج بي جذر ال سي. دونك نتا بغيتي سي راه طرفها كلشي او كاري،
دونك هنايا 4 بي أو كاري ال في سي، وتخرج سي هادشي كامل يولي قسمة. تطبيق هادي تخرج مع راسك. سي تي عطاوها لينا 2 ملي سكوند، دونك نضرب 2 في 10 أس ناقص 3 الكل أس 2. ردو البال مع الكالكولاتريس. دونك هنا 4 في بي أو كاري قالك ناخدو 10، دونك نكتبو تحنا 10 و المعامل تحرير 3.1 اللي خرجناه قبيله. نحسبو الكالكول ونشوفو شحال تعطينا. أس ناقص 3 كل أس 2 تحت 4 في 10 0.1. دونك خرج لي 1 في 10 أس ناقص 6. 1 في 10 أس ناقص 6 يعني 1 ميكرو فاراد. بغيت تخليها ب10 أس ناقص 6 فاراد راه هي صحيح، مكاينش اللي يقولك شي حاجة. مزيان، دونك انا خرجت القيمة ديال السي. دونك دابا غنمشيو نشوفو جوج ديال الحالة الثانية. أول سؤال قالك سمي لي النظام ديال التذبذبات اللي قدامك. دونك النظام ديال التذبذبات نقدر نرسمو بسرعة. عطيني حتى نوريه باش نجبد الطاقة نوريكم الدور. دونك تي عندي كل مربع عطاوني فيه 2 ميلي سكوند، والمربع الآخر عطاوني فيه 2 فولت. دونك التدريجات راه عطاهم لينا. هذا التوتر يو سي. دونك الذبذبات بادية من هاد القيمة هادي، عطيناها ليا 0 هنايا، قلنا كل وحدة كنطلع بجوج، وبالتالي هنا هادي فيها 2 4 6. دونك هما بادين من المربع الثالث. شتو كنا كنرسمو تقريبيا. نتوما غادي ترسمو عندكم بالشكل. المهم هذا نظام كنا كيف داير نظام شبه دوري. زين، دونك هنايا شبه الدور هو هذا تي. دونك من هنايا هي 2 تي، دونك التي الأولى والتي الثانية. دونك السؤال الموالي 2 طلبوا مني أنني
نحسب طاقة زيرو، الطاقة الكلية ديال الدارة في لحظة التزارع وفي اللحظة ديال تي كتساوي جوج تي. دونك عند حساب الطاقة عند اللحظة تي كتساوي صفر، دونك حنا باغيين نحسبو هاد الطاقة زر، يعني هاد اللحظة هي صفر. شنو عندي الطاقة القصوية ديال أس سي، يعني دابا نتا الطاقة الكلية ديالك بقات هي الطاقة ديال المكتف، لأن الطاقة ديال المغناطيس كتساوي صفر، يعني الطاقة المغناطيسية مكيناش، الطاقة المغناطيسية ديال اللي كاينة في الوشيعة راه مكيناش، لأنك نتا بادي في القيمة القصوية يو ماكس. دونك أنا فيما كيكون عندي قيمة قصوية أو دنيوية ديال المكتف، راه اوتوماتيكمون الطاقة المغناطيسية كتكون منعدمة بالنسبة للوشيعة. دونك عند اللحظة قلنا ديال تي كتساوي صفر، يعني الطاقة الكلية كتساوي الطاقة ديال المكتف زائد الطاقة ديال المخزن، الطاقة المغناطيسية. دونك هادي كتساوي صفر في هاد اللحظة، وبالتالي الطاقة الكلية ديال لحظة التزارع كتساوي يعني نكتبو نيشان 1/2 سي أو سي أو كاري، ونديرو التطبيق العددي ديالنا 1/2 سي خرجت لينا هي 1.6، وهنا القيمة القصوية هي 6، دونك 6 أس 2، ونحسبو نشوفو شحال تخرج لينا. ستة في 6 أس 6، دونك خرجت لي 18.6، دونك 18.6 شنو جول. 18.6 تقدر تكتبها هي ميكرو جول. دونك الطاقة هادي في الكلية في لحظة صفر. دونك عند اللحظة تي كتساوي جوج تي الدور، دونك في اللحظة تي كتساوي قلنا جوج، اش كتلاحظو ان عندي هي التي الاولى التي الثانية، يعني في القيمة ديال 4، نفس الهضرة اللي كنا قبيلة ان تي كتساوي او بلس ان، وهنا تاني ام كتساوي صفر، علاش؟ لأن في القيمة القصوية ديال أو سي، بالتالي 1/2 سي أو سي أو كاري، يعني 1/2 فاصلة ناقص 6 ونمرة 4 أس 2. نحسبوها تاهي نشوفو شحال تعطينا. دونك عطاتني 8 في 10 أس ناقص 6 جول، اللي هي تمنية في ميكرو جول. زين، دونك انا خرجت الطاقة فيهم بجوج. قالك هل تنحفظ الطاقة؟ لا تنحفظ الطاقة. تفرجت لنا نتيجة هنا وهنا نتيجة أخرى ديال دو تي، ماشي نفس النتيجة. دونك هنايا الطاقة لا تنحفظ.
بقى لي السؤال الأخير. دونك هنايا جوج ثلاثة جوج عطاوني واحد العلاقة وقالك حيجبد لي قيمة اغ. دونك قيمة اغ زيرو. دونك كيفاش غادي نجبد؟ لدينا عطاونا سيدي قالك سيدي الان ديال الطاقة هادي سماوها واحد، وهادي سماوها دونك هادي سماوها صفر، وهادي سماوها واحد. شبقاو آخر عليهم. دونك هادي او صفر على او واحد كتساوي لي ار زيرو على ال تي واحد ناقص تي زيرو. جبد لينا منها ار ساهلة، غادي نمشيو نجبدو ار بسيطة. دونك شنو غادي نديرو؟ ال هنا قسمة غطلعنا تولي ضرب، وهادشي اللي هو ضرب غيهود لنا ويولي قسمة. دونك ار زيرو تساوي عندي ال نضربها في الالان ديال او زيرو على او ان مقسومة على تي واحد ناقص تي زيرو. نديرو التطبيق العددي ونشوفو شحال غادي يخرج لينا. مزيان. ال عندي دائما صفر فاصلة واحد، ونديرو الالان ديال هذاك 18 خرجت لينا في 10 أس ناقص 6 على 8 في 10 أس ناقص 6. تقدر تختزل إلا بغيتي. دونك هنا اللحظة الأولى كانت عندي هي 4. إلا جيتي تشوف في الشكل، رجعو معايا الشكل. دونك هنايا اللحظة الأولى المربع هنايا والمربع هنا. شوف دونك شحال عندي من المربع؟ جوج، باش كنلقى جوج تي. كل مربع فيه جوج ميلي سكوند. دونك هنايا جوج في جوج هي 4 ميلي سكوند. دونك تي واحد هي 4 فاش في 10 أس ناقص 3 ناقص تي زيرو هي صفر. دونك ناقص صفر. نحسبو هادشي ونشوفو شحال عندي القيمة ديال المقاومة ديالي. دونك عندي صفر فاصلة واحد في الالان ديال واحد فاصلة ديال 18 بروتون أس ناقص 6 على 8 في 10 أس ناقص 6 لتحت 4 في 10 أس ناقص 3. دونك هاد النتيجة هادي خرجت ليا 20.27. دونك 20.27 هو الجواب ديالي. لوحة الأوم. وهنا خرجت المقاومة ديالي، وكنكون ساليت مع الامتحان التجريبي رقم 2 ديالنا. دونك نتمنى انه صحيح وكاع لي ديتاي يكونوا وصلوكم. شكرا على المتابعة. دونك ونتلاقاو ان شاء الله في تصحيح امتحانات تجريبية اخرى وحلقات اخرى اللي نخدموا فيها امتحانات اخرين. دونك الى عجبكم الفيديو راه كالعادة بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة. والله يسهل عليكم واعانكم الله، وشكرا.